Alors هنا كنت انا وصحاباتي، خرجنا كملنا كامل واش خصنا قضيان والكادوات و je sais pas واحد الصوالح تما كنت راح نديرهم في le cadeau تاع الزوج. هذيك هي. donc هنايا وصلنا للدار، شوفوا كيما راكم تشوفوا هنايا قضينا كامل واش خصنا صوالح خفيفين هكذا كي des كيسات منا. Bon هنايا جبت الكاس، درته cadeau، درت له، بعد نوريه لكم، de toute façon هو جاي magique. وزدنا قضينا هنايا صوالح، شريت هذه نبوله تاع l'eau، شرينا هكا نبولات اللي نديروهم في la décoration et voilà. كي من بعد كي وصلنا للدار كملنا كاع صوالح هادوك، ومنايا هنا كنا خلاص c'est bon. كان الخميس هاد النهار و voilà. هنا لمينا كامل دوزان باش نروحو نحطو دارنا على اساس غدوه من داك عند fiançailles ديالي. Donc voilà، هادو هما كامل les résultats finaux تاع les gâteaux et tout. Donc voilà، وريتهم لكم وحده وحده. هادو هما كيفاش امباليتهم، كيفاش مديتهم، وكل وحده و les idées ديالها. انا ولا غير جاوني ديك دقيقة برك هكذا et voilà، عادية. Alors هنا la phase اللي حبيتها كاع. Alors هنا شريت شوكولا، شريت كامل انواع تاع الشوكولا، وهذا parmi les cadeaux اللي شريتهم. وهنايا des cosmétiques، شريت cosmétiques كامل واش يحتاج، وشريت له هذا le bracelet. هذا le bracelet كنت شريته من تلمسان، كتبت اسمه لداخل. Donc voilà، هذه حبيت نوريكم l'idée اللي درتها انا، bien sûr اي واحد يدير l'idée ديالو. Donc انا حبيت ندير له كل حاجة تحتها chocolat، chocolat parfum، chocolat déodorant، déodorant chocolat هكذا. منا شريت هذوك les boîtes تاع نوتيلا، شريت بزاف حفايس هكا شوكولا، نوعت درت كامل الانواع تاع الشوكولاطه تاع الدنيا. هذه هي. Donc voilà، لصقت كل وحده وحدها. Donc هنا كيما راكم تشوفوا صاحبتي بدات تحط لنا الكاس هو الاولاني. هذا c'est un verre magique، un tasse à café magique. Donc فيه la photo ديالو، juste ما يدير de l'eau chaude يكون يطلع la photo ديالو، يولي blanc ب la photo ديالو. Donc بزاف شباب et voilà. هنا بدينا نديرو حاجة حاجه. علاش؟ Au principe باش ال box يجينا bien، ما يديرونجيناش في الخدمة. ستفتهم صاحبتي كامل كيما راكم تشوفوا فيهم. Donc voilà، دينا حاجة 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 حتى كي عمرناه كامل. انتم هذا تحسوه باللي هو تحسوه باللي زعما ما يجيكمش كامل، mais انا شريتو كبير. D'après كي شفتو la première fois قلت يخا واش راني شاريه كامل ما يجيش، mais الحمد لله جا بزياده. Mais ال casque نحيتو وحدو de côté parce que كنت معوله ندير même le casque لداخل، tellement شفتو كبير بزاف، وكنت صح شاريه دوزان، mais خفت قلت بالك non، بالك ما يجيش بالك. Donc هناك خلطت هادو، ميلونجيتهم. Donc قعدت في le type تاع نيفيا، donc شريت noir et bleu. Donc voilà، بديت نحط بشوية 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 هكا باش ما يطيحش في الفراش et tout، parce que صعب بزاف الخدمه. صاحبتي مازالها اليومين هذا تخدم تكنس فيهم. Donc voilà، عمرناه نص. En attendant نزيدو نفتحو ال deuxième troisième paquet parce que درت في بالي بلي هنا شوفوا تكلخت لي. شوفوا هنايا، شوفوا بدينا نسيو كيفاش ندخلوا هادي في هادي. Donc كملنا، درت له des chocolats هكذا من الفوق وخليت le bracelet. كي يجبد هذاك le bracelet اللي بداو يجوه السلسلة تاع الهدايا. Donc voilà، هنايا وريته لكم في الصباح. شوفوا شوفوا، quelle beauté، quelle beauté، quelle beauté، بزاف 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 شباب. Donc والله غير زعما في un grand plaisir. على بالك هذاك انا كنت نخدم فيه avec amour كبير كبير كاع وكاع. Donc voilà، هذا هو وهذه هي. Donc هنايا ال casque، شوفوا كيفاش درتلو ال casque. درتلو هكا افسخ او سيسه خفيفه، غلفتو simple، ودرتلو هذه ال SEK، ودرتلو هذيك la bague منا طحت الشطارة هذاك النهار، والافكار و la créa كامل جاو في راسي. Façon خليت لكم des photos، voilà تشوفوهم. وهذه هي، هنا quelques photos حطيتهم لكم باش تشوفوهم مقربين. كنت حابة ندير ان منا بعد قلت non، خلينا هذه هي وهذا هو، voilà.